Le schéma pneumatique, c'est un graphe 7. Un graphe 7 niveau 2 ديال un cycle carré. Un cycle carré pneumatique. هاد لو سيكل هذا الكاري اللي بغينا نديرو خصنا دو فيران. عندي لو فيران ا، ها هو لو فيران ا ولو فيران بي. راه كيفاش كيكون لو ديرولمون ديال لو سيكل، لا تيج ديال ا كتخرج، من بعد كتخرج لا تيج ديال بي، ابخي لا رونطري ديال التيج ا، في الاخر لا رونطري ديال لا تيج، لا رونطري ديال لا تيج بي. دونك هنا سي بي موان، B moins. Donc A plus, B plus, A moins, B moins. هاد le graphe 7 bien sûr كنديرو graphe 7 niveau 1 بعد niveau 2. بعد ملي كنديرو graphe 7 niveau 2 خصنا نخرجو قبل ما نديرو الشيما بنوماتيك on a besoin خص يكون عندنا les équations de sortie. Les équations de sortie ديال les actions. حيت la sortie ديال la tige A c'est une action, la sortie ديال la tige B c'est une action. عندنا 4 ديال les actions. دونك A بلس على حسب لو شيما اللي كنشوف باش يكون عندي A بلس، يعني باش يكون عندي لا سورتي ديال لا تيج A، خصني ناكسيوني لو بوطون ديبار سيكل مع البي زيرو. دونك ديبار سيكل مع البي زيرو، هاهو خصني ناكسيوني هذا و الكابتور فان د كورس بي زيرو هذا خصو يكون اكسيوني. دونك ديبار سيكل اون اكسيون ديبار سيكل، وخصو يكون عاوتاني لو كابتور فان د كورس بي زيرو يكون اكسيوني. وهنا عندي لو شيما بنوماتيك، ها هو باش نفهمو هاد بي ان و اكسيتيرا. هنا عندي لو فيران ا، هاد لو فيران ا عنده ان كابتور، عنده دو كابتور فان د كورس ا زيرو و ا ان، و لو فيران بي عنده عاوتاني دو كابتور فان د كورس بي زيرو اي بي ان. هاد لو كابتور، هاد لو فيران ا ديستريبيتور ديالو ها هو، الديستريبيتور ديال الفيران بي هو هذا. عندنا دو ديستريبيتور دو فيران، دونك و دو ديستريبيتور 4 2 ça veut dire 2 بوزيسيون و 4 اوريفيس. لي زوريفيس ها هما فين كاين ان واحد هنا، الثاني والثالث والرابع، لي 2 بوزيسيون. وعندنا بيان سور اون بيزوان ديال ان بوطون مارش ولا ان بوطون ديبار سيكل و اون سيلول اي ولا اون فونكسيون الاي. الوغ كيفاش كنخرجو هاد لي زيكواسيون؟ ها باش يكون عندي ا بلس خص يكون ديبار سيكل خص يكون عندي ديبار سيكل بي زيرو. باش يكون عندي بي بلس خص يكون لو كابتور فان د كورس اكسيوني. باش يكون عندي لا رونطري ديال لا تيج ديال لو فيران ديال، باش تكون عندي لا رونطري ديال لا تيج ديال الفيران ا فوا اكسيوني بي ان. Et pour faire rentrer la tige ديال الفيران بي il faut actionner A0 باش في الاخر يكون عندي دو كابتور فان د كورس اكسيون، يكون عندي A0 و B0 وغادي يرجع لو سيكل. هادي سي اون ايتاب ديال الاول ديال انيسيال. ولي زاكسيون اللي عندي 4 بويسك عندي شاك فيران في دو زاكسيون. اذا لي زيكواسيون د سورتي دائما هاد لاكسيون اللي تكون عندك تساوي هادي لاكسيون، هادي تكون ايكال ا بحال اللي كاين هنايا هي، ولاكسيون ا موان ايكال بي ان، هي ا موان ايكال بي ان، ولاكسيون ديال بي موان ايكال ا زيرو. وغادي نشوفو كيفاش نديرو كومبليتيو هاد الشيما هذا. هادوك لي زيكواسيون ديالي هما حطيتهم هنا لتحت باش نشوف، باش يبقاو يبانو. الور ها ا بلس، دونك غادي نخرج واحد التري، نخرج واحد التري من هنا. الور دونك بور افوار ا بلس خص يكون عندي هذا اكسيوني ولا الفان د كورس بي زيرو اكسيوني. دونك نجيبو هاد جوج اي، ça veut dire اي. دونك ديبار سيكل فوا بي زيرو. بي زيرو ها هو، شتي فين مكتوبة بي زيرو،
دونك هاد بي زيرو غندير له بحال هكا، ونعاود نجيبو هنا. فوالا. دونك هنا شنو درت؟ دونك شنو درت هنايا؟ هذا جاي من ديبار سيكل وهذا جاي من بي زيرو، ولا سورتي ديالو، لا سورتي هي اللي غتمشي ل 14. بدينا ديبار سيك، هذا جبناه بالكابتور فان كورس غيمشي لنا باش يخرج لنا الأ. دابا نشوفو ديال بي بلس. بي بلس ها هو منين جاي؟ جاي من لو كابتور A1. كابتور A1 ها هو، ها. دونك تو سامبلومون غنديرو له بحال هكا، بي بلس، حيت ملي تنقولو بي بلس راه هو لوريفيس 14. عندك الأ بلس لوريفيس 14 و أ موان لوريفيس 12. بي بلس لوريفيس 14 وباش ما نغلطوش في تي بي، و بي موان في لوريفيس 12. لي سورتي، لي سورتي ديال الديستريبيوتور، دو كيمشي هنا، هو غيمشي هنا، والكات غادي يمشي عاوتاني لوطر كوتي ديال الفيران. ها دونك رجعنا، دونك درنا الأ بلس. دابا غنديرو البي بلس. درنا بي بلس ها هو، خصنا نديرو أ موان. أ موان شكون اللي كي أكسيوني؟ هو بي أن. نقلب على بي أن فين هو؟ ها بي أن، ها لا سورتي ديالو، ها لا سورتي ديالو غادي يمشي لأ موان. غادي لأ موان. ها هو جاي من هاي بور فيغ غونتخي لا تيج ديال أ، خصنا بي أن. ها هو جبناه من بي أن، جبناه بالبي أن وديناه لأ موان. دابا بقات لنا الاخرانيه، بقات لنا بي موان. بي موان شكون اللي تي اكسيوني؟ هو أ زيرو، والأ زيرو ها هو، ها الأ زيرو. دونك الأ زيرو غادي نحاولو ندوزوه من هنايا، دونك جاي هنا وغنديوه لبي موان. فوالا، نجيبو البي موان. فوالا، هذا هو الكابلاج ديال. كنشوف غير هاد لي زيكواسيون ونتبع شكون اللي تيخرج لاتيج ا. هما هاد الجوج ديال لي زاكسيون. شكون اللي تيخرج بي بلس لاتيج هو الأ أن، واللي تيرجع لاتيج لا غونطري ديال لاتيج هو بي أن، وشكون اللي تيرجع لاتيج ديال بي هو أ زيرو. دونك كل واحد كيتحكم في لا رونطري ولا لا سورتي ديال لي تيج، سوا ديال الفيران أ ولا ديال الفيران بي. الوغ هاد الشيما اللي كتشوفوه الا مشيتو كتطبقوه، هادو هما لي شيما اللي تلقاو تقريبا دائما في المطابع، يعني في الكتوبه وفي الانترنت اكسيتيرا. هذه هي اللي كنلقاو، ما تلقاوش تقريبا. دائما كيخليو اللي بغيت نشير، دائما تيخليو لاليمونطاسيون تيخليوها ما تيكابليوهاش. دونك الا لقيتي شي شيما، هاد الشيما هذا النيت، ولا لقيتي شي شيما مثلا في الانترنت ولا في شي مطبوع بحال هاد الشكل، راه ما يخدمش، لان باقي ان دوزيام بارتي ديال الكابلاج. يعني تولي شيما اللي كنلقاو دابا في الانترنت ولا تلقاهم في الكتوبه، دائما كيخليو لاليمونطاسيون بوحدها. الا خليتي لاليمونطاسيون مشيتي طبقتي، هذا راه ما يخدمش. دونك خصنا نديرو الكابلاج ديال لاليمونطاسيون. ولا ما بغيتش نزيد لاليمونطاسيون ديال الكابلاج ديال لاليمونطاسيون، علاش؟ لان لازنا ديالي هنا حتى حاجه ما غادي تبان. الطريقه كيفاش كنديرو الكابلاج ديال لاليمونطاسيون،
الكابلاج ديال الاليمونطاسيون كدار بهاد الطريقه هادي. هاد الفيرا هذا عنده دو كابتور فان كوش، وعنده جوج ديال لي زاليمونطاسيون، الكابتور الا زيرو والكابتور. اش كندير؟ غادي نجيب لي تويو ديالي، نجيب واحد هنا وواحد هنا، غادي ندير لهم غروبمون، يعني غادي نجمعهم هنا وندير لهم الراكور. حيت داك الراكور شنو هو الراكور؟ الراكور تيكون داير بحال هكا، فيه دو رونطري وسورتي. لي راكور كلهم دايرين بحال هكا، فيه دو رونطري وسورتي. غادي نجيب واحد لا بريسيون نديرها هنا، نجيب واحد لا دوزيام بريسيون هادي ديالي نديرها هنا ونخلي نسورتي. نجي نفس الشيء هنا عاوتاني، نجمع هاد لا بريسيون هادي مع هاد لا بريسيون كيف كيف، وندير هذا سي راكور 1 ندير لو راكور 2 نجمعهم. ولكن ملي غتجمعو هادو تا هما بجوج بهم يتجمعو، يعني لا سورتي ديال هادي مع لا سورتي ديال هادي غتجي دير ان تروازيام راكور. يعني غتجيب هادي هنا وتجيب هادي هنا وتخرج واحده هنا، غتبقى لك واحده هنايا. دونك لو روغروبمون ديال لي زاليمونطاسيون تيبقاو ليا لي زاليمونطاسيون ديال لي ديستريبيو تا هما يفو لي روغروبي، خص دير لهم الراكور ونجمعهم عاوتاني مع هذا ديال دي بارتيكل هذا. غير ليسونسيال في الاخر تيتبقى لي ان سور سورتي باش هذيك لاليمونطاسيون كنجمعهم كاملين باش دو فاسون باش تبقى ليا اون سول سورتي. وهذيك لا سورتي اللي تتبقى هي اللي كديها الكومبريسور، هي اللي كديها الكومبريسور او لونيتي ديال كونديسيونمون ديال لير، باش يعني باش اليمونتي هاد السيركوي هاك بحال هكا. دونك الا ما درناش الكابلاج بهاد الطريقه اللي وريتكم وتستعمل فيها لي راكور وتجمعهم كاملين، في الاخر يبقاو لك ان سيل سورتي، وهذيك لا سورتي الاخرانيه هو هذا التويو اللي غديه الكومبريسور. باقي لنا هاد الكابلاج ديال 2 و 4 ديال ديستريبيوتور بي. فوالا هذه هي تقريبا الكابلاج ديال السيكل كاري بنوماتيك. ملاحظه نزيد كلمه اخرى، لاليمونطاسيون ديما كنعطيها واحد، هاهي واحد. لي شابمون 3، لي زوريفيس هاد 12 و 14 هما لي زوريفيس ديال الكوموند ديال البيلوطاج. 12 و 14، 12 دائما كتكون لو كوتي ديال 2، هاهي 2 12، 4 14 تا هنايا 2 12 هنا 4 و 14. دونك فوالا هذا هو اللي غير ديك الملاحظه اللي قلت لكم ديال الجروبمون ديال لي زاليمونطاسيون ضروري الا بغى السيكل يخدم. دونك هذا تو سكي كونسيرن لو شيما بنوماتيك. بيتيت une deuxième remarque، الا درتو هاد الشيما هذا واحد من هاد لي فيران باغ اكزومبل، درتي الشيما ونورمالمون لي تيجي خص يكونوا رونطري او ديبار خص يكونوا اون بوزيسيون رونطري. الا باغ اكزومبل هذا كان اون بوزيسيون دو سورتي، راه غلطتي، سواء ليرور غتكون جايه من، سواء تكون غلطتي 12 مع 14 ولا مع 2 مع 4 لي سورتي هاد، سواء هذا مثلا ديدي هذا ودي او غلطتي في هذا. اذا دوك كنبغي نصحو كنبيرميتيو هذا مع هذا ولا هذا مع هذا، خاطر تتقاد هاد الشيما. فوالا تو سكي كونسيرن هاد الشيء ديال البنوماتيك. دونك si vous avez des questions ou des remarques, n'hésitez pas à les faire.